لا تبكي يا صغيري وامسح دمعتك، الحياة ليست عادلة وأرهقتك كثيرا، أعلم بالألم الذي تشعر فيه، لكن الحياة ليست عادلة للجميع، لكل منا قصته يا صغيري، قصة مأساة، عنف، حب، أمان، سلام، ظلم، ولا أعلم بأي منحنى أو قصة أنت بها، لكن الذي أعلمه أنه لديك خيارين في هذه الحياة، إما أن تكون ضحية لماضي مؤلم، أو إما تكون ناجي من هذا الماضي المؤلم وتتحدى المستقبل بكل جهودك. امسح دمعتك فهي ليست الحل. أعلم أنك تريد أن تفرغ عن ذاتك، لكن الآن أنت أو أنت بحاجة للقوة بدلا من البكاء. لا أنكر أهمية تفريغ الماضي، لكن أرجوك اختار طريق النجاة والقوة. الحياة من وجهة نظرك الآن عديمة المعنى وسوداء ومليئة بالظلم، لكن سيأتي يوما وتشرق شمس الحياة لك، ستشرق وستكون سعيدا وراضي. لن أكذب عليك يا صغيري، لا أعلم متى، لكن أعدك أنه سيأتي هذا اليوم. لن أكذب، لن تنسى الماضي، لكن سوف تتكيف معه وتعيش بتكيف جميل. آمن بذاتك، قاوم، فرغ، تحلى بالقوة لتجد نفسك بسعادة وأمان. كنت معكم أنا ميبل حمار، وإن شاء الله دائما تلاقوا السلام والأمان بقلوبكم يا رب.